اللوبيا. بالنسبة لهاد اللوبيا هذه، فهذه ديك اللوبيا الغليظة المبسطه، الا كانت اللوبيا البلدية تكون احسن. عندي هنا واحد نص كيلو ديال اللوبيا مرطبه ليلة من قبل. الجيش ديال كنديروا البصله يبانوا في هذا الفيديو، بزاف اللي ما كيديروش البصله في اللوبيا، فهذه غير بصيله صغيرة محكوكه رقيقه. انا بالنسبة لي كتلبي وكتلذذ، وكل واحد والذوق ديالو. مطيشه كبيرة مزوله لها الزريعه وحكاها في الحكاكه الرقيقة. جوج ضريسات ديال الثومه محكوكين في الحكاكه الرقيقة، هادو جوج ديال الضروسه كبارين. زويته بلديه، بغيتو تخلطوها خلطوها. تقريبا واحد نص كاس ديال الزيت البلدية، مليحة، خرقوم، سكينجبير، ماشي بزاف ديال الابزار، معلقه ممسوحة صغيرة ديال الابزار. غادي ندير شوية ديال القزبور والمعدنوس، عندي هنا مخلطين ومقطعين غير شي شوية، ومني غادي تقرب الطيب غادي نزيد واحد شوية حتى الاخير. انا درتها تقلى واحد شوية وغادي نرويها. بالنسبة للروا فرويوها بالماء سخون باش تطيب بسرعة، وندير لها الماء الكافي اللي يغطيها باش تطيب. اللوبيا بدات كتغلى، غادي نشد عليها الكوكوط. غير تبدا كتصفر الكوكوط نخليها واحد 20 دقيقة على عافية مهيله كطيب، ومن بعد ملي طيب نتلاقاو. اللوبيا هي طايبه، هانتوما كتشوفوا على كي كتجي. درت هنايا واحد جوج معلقات صغارين ديال مطيشه الحك وخففتهم في الماء، شوية ديال القزبور والمعدنوس، شوية ديال الكمون، حتى نشوفها تقلات بحال هكا، تلبى واحد شوية ونقدمها معكم. شهيتكم الريحة اللي طالعه منها، يا سلام. وهذه هي اللوبيا، نتمنى تجربوها، انا متاكدة باللي غادي تنال الاعجاب ديالكم، ونتلاقى بكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.